قال رجل والله لا يغفر الله لفلان، أيس من رحمة الله وحلف على الله أنه ما يغفر لفلان، أساء الأدب مع الله عز وجل أنه ما يغفر لفلان. قال الله جل وعلا: من ذا الذي يتألى علي، يعني يحلف علي ألا أغفر لفلان، إني قد غفرت له وأحبطت عملك. قال بعض الصحابة: هذا الرجل قال كلمة أوبقت دنياه وآخرته، نسأل الله العافية. هذا في خطر اللسان وخطر الكلام في الفتنة، خطر الكلام في غير محله. امسك لسانك إلا بالحق. كان يؤمن بالله، هذه قاعدة خذها معك: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. ساعة السكوت يا أخي. نعم.